الواقعة انسيدون هو أي حدث غير متوقع وغير مرغوب فيه ومتعلق بالأعمال واللي تسبب لنا في أضرار بشرية مادية أو بيئية أو لا ممكن يتسبب بها في المستقبل. الحادث أكسيدون هو أي حدث غير متوقع وغير مرغوب فيه متعلق بالأعمال واللي تسبب لنا في أضرار بشرية في الماضي ولا ممكن يتسبب بها في المستقبل. والحديث في حد ذاته هو صنف من أصناف الوقائع اللي ترقى لدرجة حديث واللي غادي نشوفوها من بعد. الواقعة كتنقسم لخمسة ديال الأصناف أو النتائج. الصنف الأول هو اللي عنده آثار سلبية على البيئة. الصنف الثاني هو حوادث السير والمرور. الصنف الثالث هو الإضرار بالممتلكات. الصنف الرابع هو شبه حديث واللي هو أي واقعة كان ممكن تسبب لنا في أضرار بشرية ولا مادية ولا كان ممكن يأثر على البيئة ولكن لحسن الحظ ما خلف حتى شي أضرار. الصنف الخامس هو الحديث اللي سبقنا عرفنا في البداية ديال الشريط. الحوادث تتكون من 5 ديال الدرجات على حسب نسبة الخطورة ديال كل درجة. حديث من الدرجة الأولى هو أي حديث تسبب لنا في أضرار اللي خلى المصاب يحتاج غير الإسعافات أولية داخل مؤسسات العمل. حديث من الدرجة الثانية هو أي حديث تسبب لنا في ضرر اللي خلى المصاب يحتاج المعاينة الطبيب خارج المؤسسة اللي خدام فيها واللي يحتاج من بعدها علاج بالأدوية دون الحاجة للتوقف عن العمل. حديث من الدرجة الثالثة هو أي حديث تسبب لنا في ضرر واللي خلى المصاب ما يقدرش يرجع يزاول نفس العمل ولكن يقدر يبدل العمل ديالو بعمل أقل صعوبة. حديث من الدرجة الرابعة هو أي حديث تسبب لنا في ضرر واللي خلى المصاب يتوقف عن العمل بصفة مؤقتة. حديث من الدرجة الخامسة هو أي حديث تسبب لنا في ضرر اللي أدى للوفاة أو تسبب في إعاقة دائمة للمصاب. بالنسبة للسلم تصنيف الحوادث فهو نفس السلم اللي استعملناه في التحليل ديال شدة الخطورة ديال لي ريسك. هاد لي زانسيدون قبل ما يوقعوا كانوا كيعطيو علامات ديال الخطر واللي كيتجلاو في لي سيتوياسيون دونجوروز. هاد لي سيتوياسيون دونجوروز بدورهم كان ممكن نتحكموا فيهم لو كان تحكمنا في العاملين الاساسيين ديالهم لي كونديسيون دونجوروز لي كومبورتمون دونجوروز. يعني خلاصه القول باش نوصلوا لاكسيدون مورتيل فهذا كيعني انه كان خلل في مجموعه ديال المحطات. الا قدرنا نعرفوا لي كونديسيون دونجوروز ولي كومبورتمون دونجوروز ونوفروا لهم وسائل الوقايه والحمايه ما كانش غادي تتاح الفرصه لي سيتوياسيون دونجوروز باش يبانوا وكنتيجه مباشره ما كانش غادي توقع الواقعه. والا ما كانش وسائل الحمايه البشريه متناسبه مع درجه الخطوره المحتمله ديال داك الوضع الخطير فالنتيجه غادي تكون هي لانسيدون غادي يولي اكسيدون اللي غادي تنتج عليه حاله وفاه. يعني النتيجه الاخيره تتكون مرتبطه ارتباط وطيد بالتعامل ديالنا مع لي كونديسيون دونجوروز ولي كومبورتمون دونجوروز مع الاستثناء في الحاله ديال الظروف القاهره بحال الكوارث والظواهر الطبيعيه المفاجئه. في الجزء الثاني غادي ندوزو نفهموا العلاقه ما بين هاد المعطيات كاملين. إذا في المثال اللي قدامنا كنشوفوا رافعة متنقلة مقلوبة. انطلاقا من داكشي اللي شفنا في الجزء الأول من هذا الشريط غادي نحددوا المفاهيم السابقة. إلا لاحظنا في الصورة قبل ما يوقع الانسيدون كانوا عندنا دي كونديسيون دونجوروز واللي هما الصلابه والقوه ديال الارضيه اللي واقفه عليها الرافعه كانت باينه باللي ما غاديش تحمل الوزن ديال الرافعه اضافه للحموله ديالها. وثانيا ما كانوش الدعائم موضوعين تحت القوائم ديال الرافعه. والحاجه الاخرى هو التصرف الخطير ديال سائق الرافعه اللي قرر يقوم بالعمليه ديال الرفع في ديك الظروف الخطيره. اذا من اجتمعت الظروف الخطيره مع التصرف الخطير ديال السائق عطاتنا الوضع الخطير اللي تحول مباشره لواقعه ديال انقلاب الرافعه. هذه الواقعه ممكن ينتج عليها صنف واحد ديال النتائج اللي هو الحاق ضرر بالممتلكات كما يمكن ينتج عليها تشكيله من النتائج. في المثال ديالنا هادو هما النتائج اللي ممكن نخرجوا بهم وباش الصوره توضح مزيان غادي نطلقوا العنان المخيله ديالنا ونفترضوا شي حوايج اللي ما عرفناهمش فعليا واش وقعوا ولا لا ولكن احتمال كبير باش يوقعوا في ظروف مشابهه. اولا التاثير ديال الواقعه على البيئه. نتيجه للضغط الهائل على احد القوائم ديال الرافعه انفجر الخرطوم ديال الزيت وتسربت الزيت للتربه. الخطوره ديال التسرب ما كانتش كبيره وقيمناها بالدرجه الاولى. باش نفهموا السلم ديال تقييم الخطوره رجعوا للشريط ديال لا بروبابيليتي لا غرافيتي اللي غادي تلقاو الرابط ديالو في مربع الوصف. ثانيا الحاق ضرر بالممتلكات. من بعد ما تقلبت الرافعه تضررت وتضررت معها البنايه المقابله لها كما تضررت الحموله حتى هي. بعد التقييم ديال الاضرار عطينا الدرجه الثالثه. ثالثا الإصابة ديال جوج الأشخاص. الانقلاب ديال الرافعة خلى السائق اللي ما كانش رابط حزام السلامة يرتطم بالسقف ديال القمرة القيادة الشيء اللي تسبب ليه في جرح بسيط اللي الشدة ديالو عطيناها الدرجة 1. بالنسبة للضحية الثانية فهو المساعد ديال السائق اللي طاحت عليه الحمولة وتسببت له في ضرر دائم اللي نتج عليه عجز كلي دائم واللي الشدة ديالو عطيناها الدرجة 5. رابعا شبه حادث. في اللحظة اللي وقعت الواقعة كان واحد العامل داخل منطقة الرفع الحمولة طاحت على بعد 10 سنتيمترات منه بلا ما تسبب ليه أي ضرر بدني. إذا كما شفنا في هذا المثال اللي حاولنا نتخيلوا فيه سيناريوهات اللي ممكن توقع فعليا واقعة واحدة ممكن ينتج عليها بزاف ديال النتائج وهذه النتائج ضروري ما ناخذوها بعين الاعتبار في
التحقيق اللي متعلق بالواقعة، وندرسوا كل وحدة بوحدها باش نحددوا الأسباب المباشرة وغير المباشرة لهذه النتائج، وكذلك نخرجوا بالأسباب الجذرية للواقعة. وفيما يخص التقييم ديال شدة الواقعة فكناخدو اعلى قيمه للشده ديال جميع النتائج وهي اللي كتكون الشده ديال الواقعه. في المستقبل ان شاء الله غادي نحطو مقال خاص على الطريقه ديال انجاز تحقيق ما بعد الوقائع والحوادث واللي غادي تلقاوه في هذا الموقع اللي كاين على الشاشه. حاولوا تسجلوا في الموقع باش يوصلكم الجديد وتستافدوا من الميزات اللي غادي تولي مستقبلا في الموقع. الا شفتوا بلي المحتوى ديال الفيديو خصوصا وديال القناه عموما كيستحقوا المشاركه، فما تنساوش تشاركوا الرابط مع جوج ديال الاشخاص اللي كتظنوهم غادي يستافدوا فعليا من هذا المحتوى. والا كان عندكم مواضيع اللي تبغيو نطرقوا ليها في هذه الفيديوهات المستقبليه فما عليكم الا تكتبوها في مربع التعليقات.